بابا المجال الاهلي هو بابا المجال الاهلي هو بابا الشغلانه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حلقه جديده على قناه اليوتيوب. في البدايه احب ارحب بجماهير المارد الاحمر. بتمنى من كل يشوف الحلقه يعمل لايك وشير واشتراك في القناه ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد عن النادي الاهلي. ولينك صفحتي على الفيسبوك عندك في اول تعليق مثبت. لو مش متابعني اعمل لي متابعه. النادي الاهلي هو بابا المجال بابا الشغلانه زي ما قلت. النادي الاهلي اللي وصل للنهائي في دوري ابطال افريقيا 15 مره، واللي احرز البطوله 10 مرات. صفحه الفيفا الرسميه بتحتفل بالاهلي وتتغنى به بعد فوزه على الرجاء 2-0، وتبدي اعجابها باداء حسين الشحات وبيرسي تاو والاخطبوط الشناوي، اللي وتصفه بالاخطبوط الشناوي اللي نال بعض الانتقادات اللاذعه في الفتره اللي فاتت، وكانش الاداء على قد المستوى. لكن الشناوي بقاله كام مباراه بيقدم صوره كويسه وبيقدم اداء رائع. بنتمنى له التوفيق في مباريات الاياب، وان شاء الله الشناوي هيبقى سبب رئيسي لصعود الاهلي لنهائي دوري ابطال افريقيا السنه دي. وعندنا بعض التصريحات المضحكه من اعلام نادي الزمالك، زي مثلا خالد الغندور طالع بيقول ان نادي الرجاء المغربي فريق ضعيف وترتيبه في الدوري الاخير واقل فريق في مصر يفوز عليه عادي. عايز اقول له ان حضرتك ان لو نادي الرجاء فريق ضعيف هتبقى حضرتك يبقى فريق نادي الزمالك اقل منه، لان نادي الزمالك ما قدرش يصعد من دور المجموعات. النادي الرجاء فريق قوي. نادي الرجاء اللي ليه احصائيات في دوري ابطال افريقيا تثبت ان هو فريق قوي، ان هو واخد ما خسرش ولا مباراه في دور المجموعات، واكبر نسبه اهداف ليه في دور المجموعات. ازاي تقول عليه ضعيف وانت تبقى مستواك ايه مقارنه بنادي الرجاء؟ يعني نادي الزمالك مقارنه بنادي الرجاء يبقى ايه؟ شوفوا احصائيه الزمالك في دور المجموعات، وشوفوا احصائيه الرجاء في دور المجموعات، وساعتها حضرتك هتعرف مين هو الفريق الضعيف. وكمان جمهور نادي الزمالك بيحفل على الاهلي عشان المعلق اللي كان بيعلق على مباراه سان داونز وشباب بلوزداد، لما قال المعلق في المباراه انت لابس بيقول لشباب بلوزداد انت لابس احمر ليه؟ على اساس ان لما سان داونز كسب الاهلي كان الاهلي لابس احمر. عايز افكر جمهور الزمالك ان شباب بلوزداد الفريق اللي انت بتحفل عليه هو خدك رايح جاي في دور المجموعات، وان انت ما قدرتش تكسبه ولا في مصر وسط جماهيرك ولا في الجزائر. وان لو فريق شباب بلوزداد ضعيف هيبقى نادي الزمالك اضعف منه، لان ما قدرش يكسبه في دور المجموعات. وكمان عندنا مصادفه غريبه مع محمد عبد المنعم وعلي معلول. السنه اللي فاتت يوم 22/4 محمد عبد المنعم احرز هدف في الرجاء برأسية، وكان اسيست علي معلول. وامبارح كان 22 ابريل برضو محمد عبد المنعم احرز هدف برأسية وكان اسيست علي معلول. وكمان كان في مصادفة غريبة في وجود محمد عبد المنعم في المنطقة ده في الوقت ده، لان الكرة دي ما كانتش ضربة ركنية، لان المفروض ان محمد عبد المنعم كان بيتقدم في الضربات الركنية بس. لكن الغريب ان احنا شفنا محمد عبد المنعم في الكرة دي بالذات. مش عارف بقى هو يعني اتوجد في المكان ده بتعليمات من المدير الفني ولا كان اجتهاد منه. عندنا احصائيه صغيره عشان الناس اللي بتتكلم عن مارسيل كولر، زي مثلا جمال عبد الحميد لما بيقارن ما بين ما بين مارسيل كولر كسويسري والمدرب الكولومبي اللي هم جابوه، بيقول ان سويسرا فرز ثالث في كرة القدم وان كولومبيا هي فرز اول. عايز اقول له لو حضرتك بتفهم كورة مش هتقول الكلام ده. انت حضرتك تعرف سويسرا وقيمتها، وكولومبيا كولومبيا كلنا نعرف كولومبيا اذا كانت فرز اول ولا تاني ولا عاشر. ومفروض كلام زي ده ما يطلعش
من لاعب المفروض انه لاعب للاهلي ولعب للزمالك، وده بيبين ان هم بيقولوا اي كلام واي هري وخلاص. عندنا هقول لك بس وهثبت لك ان مارسيل كولر منذ هزيمه سان داونز لعب 7 مباريات، فاز السبعه، نسبه الفوز 100%، سجل 19 هدف، استقبل هدف، 6 مباريات كلين شيت، صعد من دور المجموعات لدوري ابطال افريقيا، حقق كاس مصر على حساب بيراميدز، استمر على صدارة الدوري، يفوز على الرجاء المغربي في دور الثمانية بالذهاب بهدفين دون رد. الرجاء اللي هو صاحب اقوى خط هجوم في البطولة في دور المجموعات برصيد 17 هدف، واللي سجل جميع مبارياته في البطولة. وفريق الرجاء بقاله 20 مباراة متتالية بيسجل اهداف في بطولة افريقيا، ما عدا مباراة امبارح المباراة الوحيدة ان نادي الرجاء اللي فشل ان هو يسجل فيها اهداف. وده بيبين قوة النادي الاهلي وعظمة النادي الاهلي وخبرة النادي الاهلي في البطولات الافريقية اللي الناس التانية بتتكلم عليها، واللي ما تعرفش حاجة عن بطولة افريقيا واخرها بتطلع من دور المجموعات. ده بيبين ان النادي الاهلي هو سيد افريقيا ورقم 1 محليا وافريقيا. وفي النهاية انا عايز اقول لكل واحد ليه، يعني كل واحد اهلاوي ليه مثلا صاحبه زملكاوي، لو لقيت ان صاحبك الزملكاوي ده بيتكلم على حاجة تخص النادي الاهلي، ما تعملش حاجة غير انك تبص له وتسيبه وتمشي، لان الجدال معاه مش هيجيب نتيجة. هم هيفضلوا كده. عقلية جماهير نادي الزمالك من عقلية رئيس نادي الزمالك، وعشان ما نظلمش الناس بعضهم وبالذات السن الصغير هو اللي بيتأثر بكلام رئيس ناديه. عايز اقول ان احنا ما نقعدش نجادل مع الناس اللي هي تحس انها مش فاهمة كورة. في النهاية انا بشكر كل جماهير النادي الاهلي، وبتمنى في النهاية التوفيق للنادي الاهلي في مباراة الاياب. وعايز افكركم واقول لكم ان قناة المارد الاحمر قناة الاهلي والاهلاوية.